السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شلون صحتكم؟ اخوكم خادمكم بطل بالمسافات البعيدة والقرارات الجبارة. اخوان، انا بطل العود. اي واحد عنده شيء بالعود ويريد للونسه ويريد يجي يمه هناك، كيفه؟ شو يريد العب وياه العب وياه. اخويا مصطفى الانجليزي، هاي النعيريه. وش حكى هذا؟ جبارة بالشرق. وانت بيتك يجي تقريبا كيلو بعد. انا عابرك الكيلو هسه. هذا اول كيلو، عابرك يجوز انا فوق ال10 كيلوات عابرك. اخويا، اذا عندك شيء وياي ردها. رد الفكه، انت طلبتني خمس مرات، ست مرات، وانا بالنسبة لي ما مشترك، ما حاطك بعقلي. عندك شيء تعال افتح من جوال، لك 3 ايام، غير ال3 ايام لا توصلني. ماشي اخويا؟ وهاي الطيور على هذا الولد اللي يمك بالنعيريه، اللي عنده بالكسرة يبيع طيور، ابو الجنباز. يا ولد، هاي الطيور عشان هذا الكمر، شوفوا هنا وطه ووطه بالبيت. وهذا طير القرابات، شوفوا، وهذا طير الحافي، خلي يشوفونه واحد واحد. وهذا الشامي، هذا الشامي، شوفوا بالخرخاشه، اشوفهم واحد واحد. وهذا الطير، شوفوا، هذا الطير لعون سعد الشلال، وهذا طير لعون البسمايه، هاي طير لعون البسمايه. هنا انا اوثقها هنا. عمو، هذا جبار ابو الشربة. هذا جبار ابو الشربه. هم منور جبار، منور. اخوي مصطفى الانجليزي، عندك شي ردها، واهل الخويليه جايكم اني ان شاء الله باكر قاعد باكر يمكم. والله التيوله مو زين عليهم. صدق عليه، صدق عليه. اخوي مصطفى الانجليزي، عندك شي رد لي اياها، عيب من العالم هسه. عين عندك شي ردها. وهذا الولد ابو الجنباز، اذا عنده شيء هم يقول من عري خليه يجي يلعب وياي. وتحياتي لاهل بغداد والبحر.